الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الهالق البارئ المصور العبار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العلي القابض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود. Very good. Shabash. Very good. Dua Noor.